واش عارف فين تقدر دوز نهار زوين بزاف في مدينة قنيطره؟ خليك معايا في هذا الفيديو، ان شاء الله غادي تعرفوا فيه على واحد البليصه اللي زوينة بزاف في مدينة قنيطره. الا كنتي جاي من مدينة سلا ومتجه ناحية مدينة قنيطره فغتوصل لهاد البليصه هذه. هنا على اليمين ديالك كاين محمية بوغابه، وهنا الشاطئ ديال المهدية، ومورانا تيبقى البحر ديال سيدي بوغابه اللي غادي نشوفو. كيف ما كتلاحظوا معايا في هذا الفيديو، هذه هي الطريقة اللي واعرة بزاف ديال المحميه ديال سيدي بوغابه. هنا كيف ما كتشوفوا طريق شي حاجة اللي داكشي ديال الغابة، شي حاجة واعرة. مشينا بالموتور حتى المحميه سيدي بوغابه. كيف ما غادي نشوفوا معايا، محمية كتميز بشي مناظر خلابة اللهم بارك، ما بين الطبيعة والمياه، وما نساوش التنوع الايكولوجي ديال.